خلي يولي عنك عمي ابو علي، خلي يولي عنك، خلي يولي عمي ابو علي، حرهم بس راح سوي لي بس بيتزا عمي ابو علي، حرهم سوي لي بيتزا مميزه عرفت، زد الجبن الله يعافيك، الله يعافيك ان شاء الله، الله يسلمك، الله يسلمك عمي ابو علي، عمي ابو علي كثر الزيتون ها، الله يعافيك ان شاء الله، الله يسلمك ان شاء الله، الله يعطيك، مشغول عمي ابو علي شباب، روحوا مشغول، صدق نفسك اقول يا بالمكابين مشغول ما فاهم، بس انت لا تفكر نفسك انك ما ليش لاف ايه انت اسمع جوك علي جوك الله يعطيك العافيه يقلوا ادابهم على عمي ابو علي تدري ايش يقولون حق عمي ابو علي يقول له ما تعرف تسوي بيتزا قويه ذي قويه ذي حق عمي ابو علي افتح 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 يا اخي زجر الله كلها بس حكايه كلها بس حكايه رقها شوف الطعم ادخل عنك الشكل الله شوف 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 اخوي زجران شوف كيف شوف كيف الجبن كيف قاعد يتمقط الجبن يا سلام عم قام بس قام نروح المطعم قام المطعم يا تقطع فيه قام نروح المطعم وجهه على ما يظهر بطنك اطم لا يموتون علينا بعد اذنك عمي ابو علي بينك تكفى يا عمي ابو علي سامحهم هالمره سامح هالمره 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 انت قلبك كبير عطم زجران اخوي زجران عطم لا يجيك شاي ترى بدويش عينه حره عين والقبر مره واحده طيب عطى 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 فلح وعطى لي يمه فلح يلا عشان تعرفون بس ان احنا طيبين بدويش بدويش واحد لك وواحد حق نوري عوافي يعطيك العافيه عوافي خش لا شغل عادل يا عطى الشاعر يا ابو عطى عمي ابو علي الله يسلمك ويطول عمرك ان شاء الله ما ياكلون يا عمي وزجران عادي ياكل اي زجران عافيه استاذ حبيبي عمي ابو